هل في حد من اللي بيسمعوني دلوقتي عنده أخ توأم؟ أو كان نفسه يكون عنده أخ توأم؟ أنا طول عمري بسأل نفسي إيه الشعور إن أنت تعيش مع شخص شبهك بالظبط، شخص ممكن يكون أقرب صديق ليك وممكن في ثانية واحدة يتحول لأسوأ عدو ليك، شخص لما تبصله تحس إن أنت بتبص لنفسك في المراية. بس إيه اللي هيحصل لو بدأت تكره الصورة اللي بتشوفها في المراية؟ لو بدأت تغير منها، بدأت تنافسها، بدأت تبقى عايز تبقى أحسن منها في كل حاجة، هل ممكن توصل بيك لمرحلة ان انت تبقى عايز تتخلص من توأمك، تخلص منه للأبد؟ قضيتنا النهاردة عن توأم الإعلام سموهم التوأم الطيب والتوأم الشرير، بس مين فعلا التوأم الطيب ومين فعلا التوأم الشرير؟ دي حاجة صعب جدا ان احنا نحددها، وده اللي احنا هنحاول نعمله في قضيتنا النهاردة، وخلونا نبدأ في القضية على طول. أبطال قصتنا النهاردة هما الأختين هان. الأختين دول واحدة اسمها صاني وواحدة اسمها جينا. الاتنين اتولدوا في كوريا الجنوبية تحديدا يوم 4/4 سنة 1974، والاتنين كانوا توأم متطابق. بس الفكرة هنا ان صاني اتولدت قبل جينا ب5 دقايق بس. وعموما في ولادة التوائم في كل أنحاء العالم كلنا بيبقى نفسنا نعرف مين التوأم اللي اتولدت الأول، بس الموضوع في آسيا في الوقت ده كان ليه يعني واخد منحنى تاني خالص. هناك كان مهم جدا عندهم يعرفوا مين التوأم اللي اتولد الأول، عشان بيعتبروه ان هو اللي اتولد الأول ده كده الطفل أو الطفل الأكبر، وبياخد مسؤوليات تانية خالص غير الطفل الأصغر. وعشان كده صاني لما اتولدت الأول خدت اسم الطفلة الكبيرة، وكمان كانت الطفلة الأولى للعيلة كلها. وجينا في الوقت ده بقت الطفلة الأصغر اللي لازم تسمع كلام أختها صاني في كل حاجة تقولها، وطبعا دي حاجة ضايقت جينا وأثرت عليها طول حياتها. بالرغم من ان صاني خدت مسؤوليات بان هي بقت الاخت الكبيره، فبقى بيطلب منها مسؤوليات غير باقي الاطفال، تقريبا كل حاجه لازم هي اللي تعملها، لازم هي اللي تخلي بالها من اخواتها الاصغر منها. بس كمان جينا فكره ان هي اختها في فرق بينها وبينها 5 دقايق بس، ولازم تسمع كلامها في كل حاجه. طبعا دي حاجه كانت شايفاها مش طبيعيه، وانا شايفه ان هي مش طبيعيه لان الاتنين يعتبروا اتولدوا في نفس السن تقريبا. دلوقتي الاتنين دول اتولدوا في بيت كله مشاكل، يعني اهل صاني وجينا كانوا في مشاكل وخناقات من قبل حتى هما ما يتولدوا. البنتين لما كملوا بس 3 سنين الاهل في الوقت ده كانوا قرروا خلاص ان هما ينفصلوا. ولحد ما اجراءات الطلاق دي ما تخلص، صاني امها اختارت ان هي تعيش معاها، وجينا راحت عاشت مع باباها. وطبعا دي حاجة برضو اثرت على جينا بعد كده، لان هي حست ان مامتها في الوقت ده كانت خلاص بدأت تفضل صاني فعليا عليها. في الوقت ده كل اهل التوأم كانوا بيقولوا ان هما بيجي لهم الحاله النفسيه اللي بتيجي للتوائم كتير جدا، ان هما بيحسوا ببعض، ان هما لما بيتعبوا مع بعض، لما بيفرحوا مع بعض. في الوقت ده كانت صاني لما مامتها بتاخدها توديها للدكتور كانوا بيتصدموا ان اصلا جينا هناك مع باباها عند نفس الدكتور، وتقريبا كمان عندها نفس المرض. فالاتنين الطفلتين كانوا في البدايه قريبين من بعض جدا. الطفلتين دول بعد كده كان عندهم 4 اخوات، مامتهم وباباهم رجعوا لبعض، محدش يعرف ايه السبب. في الفترة اللي كانت لسه فيها اجراءات الطلاق رجعوا، والبنتين رجعوا يعيشوا سوا تاني. في الوقت ده كان في 4 اخوات تانيين. ال4 اخوات دول كل اللي مذكور ان هم اصغر منهم سنا، بس جم امتى ولا ازاي ولا كمان هيروحوا فين في باقي القصة، ومع الاسف ده مفيش اي معلومات عنه. المهم ان التوأم في الوقت ده كان الاب والام رجعوا لبعض، بس الاتنين كانوا على طول بره البيت. الاتنين كانوا بيتحججوا ان هم خلاص ده رايح الشغل ودي رايحه الشغل، هيجيبوا اكل للاطفال، بس محدش كان بيشوفهم. ما كانوش بيرجعوا البيت تقريبا معظم الوقت، كانوا بيسيبوا صاني وجينا مع اخواتهم الصغيرين بالايام. وفي الوقت ده صاني وجينا اتعلموا ان هم يعتمدوا على نفسهم، قاعدين مع اطفال معهمش فلوس، هم اللي بيخرجوا تقريبا بيحاولوا يجيبوا يعني اكل من الجيران، اتعلموا الطبخ، اتعلموا حاجات كتير. وفي النهاية الاب هنا زهق وقرر ان هو خلاص هيطلق الام، واتطلقوا رسمي وهو راح يتجوز واحدة تانية. وهنا مامتهم فضلت عشان هي اللي تخلي بالها منهم. الام هنا بدأت تغير حاجات كتير قوي، بدأت تشتغل شغلانة وتسيبها وتشتغل شغلانة غيرها، كمان ترتبط بشخص وتسيبه وترتبط بشخص غيره، وهكذا فضلت ماشية في الحلقة دي لحد ما في الآخر اشتغلت جرسونة في بار.
ودي كانت بداية النهاية. من مجرد ما اشتغلت جرسونة في البار ده، من وقتها الأم جالها إدمان شديد للقمار، كانت بتلعب قمار بطريقة هستيرية. وطبعا البنتين دول ومن وهم صغيرين، والأم زي ما قلت لكم بتفضل ساني على جينا. فطبعا الام لما كانت بتسيب البيت الفتره الطويله دي، ترجع تلاقي مثلا في حاجه كويسه اتعملت في البيت، البنتين بيحكوا لها احنا عملنا كذا، احنا جبنا اكل، احنا طبخنا. كانت دايما بتنسب كل الفضل لصاني، واي حاجه جينا كانت بتقولها كانت برضو بتعتبر ان صاني اللي عملتها. انا مش فاهمه ليه يعني، على اعتبار ان في الفتره اللي فاتت صاني هي الاكبر، فصاني هي اللي اتحملت مسؤوليه البيت. البنتين هنا كملوا 12 سنة، والأم في الوقت ده طبعا كان عليها ديون كتير جدا، وما كانتش خلاص قادرة تهتم بالبنات أكتر من كده. قررت إن هي تنقل لأمريكا، بالتحديد سياتل. فضلوا هناك في سياتل للسنة، والأم طول السنة دي فضلت برضو مدمنة للقمار. فخلاص بقى الديون كترت، الناس بتحاول توصل لها، مش قادرة تهتم بالبنات، هي أصلا أنا مش شايفة إنها هتعمل بيهم أساسا. ففي الوقت ده اتصلت بقرايب ليهم، اللي مذكور هنا ان هما خالها وخالتها، بس هما تقريبا يعني يا اما خالها يا اما خالتها، والشخص ده يعني متجوز. المهم ان هي اتصلت بقرايب ليهم، والقرايب دول طلبت منهم فلوس عشان تقدر تعتني بالبنتين. فطبعا القرايب كانوا اذكياء جدا عارفينها كويس، فقالوا لها ان هي مش عايزه فلوس عشان تعتني بالبنات، هي عايزه فلوس برضو عشان تروح تلعب قمار. رفضوا ان هم يدوها اي فلوس، بس عرضوا عليها عرض حلو جدا. العرض اللي عرضوه عليها ان هم ياخدوا الطفلتين يعيشوا معاهم في بيتهم. الام ما ردتش عليهم في الاول، بعد كده هي شافت ان بناتها دلوقتي في بلد جديده، هي بتسيبهم بالايام، ما كانش عندهم مش جيرانهم بقى اللي متعودين عليهم، ما يعرفوش حد تقريبا. فطبعا دي حاجه تخوف جدا، فهي خافت ان البنات يجرى لها حاجه في الاوقات الكتيره اللي هي بتسيب البيت وتمشي فيها. فخلاص طبعا فضلت ان البنتين يروحوا يعيشوا معاهم. قبلت العرض، والبنات نقلوا هنا وعاشوا في كاليفورنيا، وهناك لأول مرة ساني وجينا يعيشوا حياة مستقرة، يبدأوا يتأقلموا على حياة العيلة أصلا. عاشوا مع قرايبهم ومع أطفال قرايبهم، وكمان الكل في العيلة دي بدأوا يحسسوا ساني وجينا إن هما أصلا أولادهم، بدأوا يعاملوهم زي أطفالهم بالظبط، حسسوا الكل إن مفيش أي فرق ما بينهم. بدأوا كمان يخلوا ساني وجينا يهتموا بدراستهم أكتر. بس مع الأسف برضو في الوقت ده كان في خناقات كتيرة جدا بين الطفلتين. الأم هنا كانت حاطة في دماغ الأطفال دول إن ساني أفضل من جينا في كل حاجة، وطبعا ده موضوع كان معقد جينا، وفي نفس الوقت كان مدي ساني زي سلطة عليها. فطبعا كان في مشاكل وخناقات كتيرة جدا بتحصل. بس في الوقت ده خالتهم لقت حل حلو جدا، قدرت فعلا إن هي تقلل الخناقات بين الطفلتين. عملت ايه بقى؟ كانت ذكيه جدا. في اي وقت مثلا في الكريسماس لما كان بيجي لهم هدايا، كانت بتتعمد ان هي تجيب لساني وجينا نفس الحاجه بنفس السعر، يعني نفس التفاصيل، كانت بتجيب لهم زي بعض بالظبط في كل حاجه، تقريبا في كل حاجه في حياتهم اليوميه، عشان ما فيش واحده تقدر تقول للتانيه انا احسن منك، انا جالي حاجه اغلى منك. كانت بتحاول تحسس الطفلتين ان هم متساويين في كل حاجه. وانا شايفه ان دي فكره حلوه جدا، وقدرت فعلا ان هي تقلل من الخناقات وتقلل من كل التفكير الغلط اللي الام زرعته في دماغ البنتين ان في طفله افضل من التانيه او احسن من التانيه. بس مع الاسف الام كانت بتيجي تزورهم كل سنه او سنتين مره، وفي المره اللي كانت بتيجي تزورهم فيها دي كانت برضو لسه بتحسس جينا ان هي اقل من ساني في كل حاجه. كانت برضو بتبين للكل ان هي بتفضل ساني وبتحبها اكتر منها. وطبعا ساني كان عاجبها حاجه زي كده، يعني هي مفيش واحده هتلاقي امها بتحبها وهتتضايق. طبعا يعني ساني كانت بتستغل الموضوع، لان زي ما قلت لكم كان في مشاكل، وكانت بتظهر الموضوع اكتر ان هي وامها مثلا بيحبوا بعض اكتر، مرتبطين اكتر. فطبعا ده كان بيدي اثر سلبي لفتره طويله جدا على جينا بعد امها ما تمشي. البنات في الوقت ده كان عندهم نسبة ذكاء عالية جدا، كانوا بيجيبوا درجات عالية جدا في المدرسة، تقريبا كانوا بيجيبوا اعلى درجات في المدرسة كلها. خالهم قال ان هم في الوقت ده خناقاتهم اتحولت لحاجه كويسه، لان هم كانوا بيتخانقوا لو واحده فيهم جابت درجه اعلى من التانيه، فالتانيه تروح تذاكر الشهر كله عشان الشهر اللي بعده تجيب درجات اعلى منها، اللي هو تنافس دراسي كلنا نحب ان هو يبقى موجود. بس بالرغم هنا من ان انا بحكي لكم عن توأم متطابق، الاتنين كان في اختلافات كتير جدا ما بينهم. ساني كانت شخصيه اجتماعيه جدا،
مشهورة جدا في المدرسة، ذكية، كمان كان عندها صحاب كتير، وكانت أجمل من جينا. هما توأم متطابق، بس انا لما بقول اجمل من جينا هي مش اجمل منها شكلا، لان هم فعلا توأم متطابق يعني متقدرش تفرقهم. بس هنا صاني كانت بتهتم بنفسها اكتر، بتحط فول ميك اب، شكلها كان اللي بيبصلها بيحس ان هي في درجة جمال اعلى من جينا، كانت مهتمية بنفسها اكتر منها. جينا كانت ذكية، بس الحاجة اللي مثلا صاني ممكن تذاكرها في ربع ساعة، جينا كانت تحتاج ساعة عشان تقدر تذاكرها. فهنا جينا كانت حاسة ان كل حاجة بتيجي اسهل لصاني مما بتجيلها. كمان المشكلة ان جينا كانت برضو خجولة جدا، كانت كمان جد جدا، ما بتهزرش كتير، وكانت ما عندهاش اصدقاء زي اختها طبعا، بسبب ان هي فعلا يعني كانت خجولة زيادة عن اللزوم. كمان صاني بدأت تبقى الاولى فعلا في كل حاجة، يعني مش الاولى اللي هي الاولى ان هي بتاخد كل حاجه الاول. يعني صاني دلوقتي اول واحده ارتبطت فيهم، اول واحده كانوا شغالين في وظيفه بارت تايم، هي برضو اللي اشتغلت الاول، هي اللي بقى عندها صحاب الاول، هي اللي جالها فلوس الاول. فهنا جينا بدات تحس ان فعلا صاني يعني متقدمه عنها في كل حاجه، دايما قبليها بخطوه، بدأت تاخد كل حاجة فعلا الأول. وكمان بدأت تسيب أختها في البيت كتير جدا، لأن طبعا دلوقتي عندها شغلها، عندها أصحابها، عندها أيا كان اللي هي مرتبطة بيه، فبدأت تسيب جينا في البيت كتير. وزي ما قلت لكم بالرغم من كل مشاكلهم، بس البنتين دول لحد دلوقتي كانوا مامتهم تسيبهم في البيت مع بعض، يعني يتسابوا مع بعض بس مش بيسيبوا بعض مهما حصلت مشاكل. فدي كانت أول مرة تبدأ هنا صاني إن هي تبدأ موضوع إن هي تسيب جينا لوحديها. فهنا بقى الخلافات زادت زيادة عن اللزوم، وبدأت تبقى عنيفة. هنا صاني مسكت قلم أو حاجة حادة وضربت بيها جينا وعورتها، والموضوع ده كان وهم عندهم 15 سنة. يعني كمان في حاجة كانت أكتر حاجة مأثرة في قصتنا وفي قضيتنا النهاردة، إن جينا كانت حاسة إن دايما صاني هي اللي بتقفل الخناقة، يعني بيتخانقوا مع بعض دايما، دلوقتي صاني تاخد حقها والخناقة تقف، دايما هي اللي ليها الكلمة النهائية في أي مشكلة ما بينهم. جينا دايما هي اللي بتفضل على جنب، حاسة إن هي لسه ما أخدتش حقها، ما انتقمتش، يعني صاني تضربها وبعد كده مثلا حد يجي يفضي الخناقة ما بينهم وهي ما تبقاش لسه أخدت حقها أصلا من صاني. فطبعا الموضوع ده أثر على جينا جدا في باقي في كل حياتها تقريبا، عمرها ما حست إن هي أخدت حقها من أختها، دايما هي بتبقى الطرف المظلوم. العيلة اللي كانوا عايشين معاهم كانوا فعلا بيعاملوهم حلو جدا، بس صاني في آخر سنة ليها في المدرسة قالت إن خالتها طردتها من البيت، لأن هي عرفت إن هنا صاني كانت بتتواصل مع أمها. خالتها في الفترة دي كانت منع أي تواصل ما بين البنات وأمهم. صاني قالت ان هي كانت منع التواصل لان هي اصلا كان عندها مشاكل مع مامتهم، وان هي اصلا عندها مشاكل نفسية، وان هي كانت بتشرب كتير، وعشان كده كانت منعهم يتواصلوا مع مامتهم. بس الكلام اللي جه من معظم الناس اللي حواليهم، واللي معظم الناس كانوا شايفينه وقالوه، ان الخالة دي حبت البنات جدا، ارتبطت بيهم جدا، وكانت شايفة ان امهم ليها تأثير سلبي ومش كويس عليهم وعلى علاقتهم ببعض، وعشان كده منعت ان البنتين يتواصلوا مع مامتهم. انتوا ممكن تحسوها حاجة غلط انها تمنع تواصلهم مع مامتهم، بس في الوضع اللي احنا فيه ده تقريبا كل ما بيتواصلوا مع مامتهم علاقتهم هما الاتنين ببعض بتبوظ، وهم عايشين مع بعض مش عايشين معاها. ده غير ان الام كانت بتتواصل بيهم بس عشان تطلب منهم فلوس، لان زي ما قلت لكم هما بدأوا يشتغلوا، فهي كانت بس بتتصل تاخد فلوس عشان الامور. فهنا الخالة طردت صاني، وصاني وقتها كان عندها 17 سنة وما عرفتش تروح فين، فراحت عاشت سنة كاملة في بيت جار من الجيران اللي كانوا موجودين في الشارع بتاعهم، لحد ما تقدر تتخرج من الثانوية عشان تدخل الجامعة. البنتين هنا جابوا درجات عالية جدا، اتخرجوا، وكان واضح للكل ان مستقبلهم هيكون كويس جدا. صاني في الوقت ده كسبت منحة جامعية وقررت ان هي هتدخل الجامعة في لوس انجلوس. اما جينا قررت ان هي اصلا مش حابة ان هي تكمل دراسة، واتطوعت في القوات الجوية الامريكية. في الجامعة صاني كانت درجاتها حلوة جدا في البداية، بس بعد كده اتعرفت على جروب، انا مش هقول عليه ان هو مش كويس لان هم ما كانوش مثلا بيشربوا حاجة ممنوعة، ما كانوش يعني اطفال مش كويسين، انا هقول ان هم مش شبه صاني. يعني الاطفال دول كانوا من عائلات غنية جدا، ما كانش همهم الدراسة، هم كده كده اصلا معهم فلوس، يعني هم داخلين الجامعة ياخدوا مجرد شهادة ويخرجوا. الاطفال دول
كان كل همهم ان هم يحتفلوا، ان هم يتعرفوا على، يرتبطوا، يبقى عندهم خروجات، حفلات، ان هم يشتروا يلبسوا لبس ماركات كده، بس مش همهم الدراسة. فطبعا هي لما دخلت مع الجروب ده يعني على طول درجاتها بدأت تنحدر بالمعنى الحرفي. كمان بدأت تحب ان هي تبقى زيهم، بدأت تحب الحاجات الغالية، الماركات، الحاجات بتاعت المصممين، طبعا عايزة تلبس زي ما اصحابها بيلبسوا. بس اصحابها يا اما كان اهلهم اصلا اغنياء، يا اما اساسا اصحابها كانوا شغالين في شغل بيجيب لهم فلوس كتير، حاجات هي اصلا ما تقدرش تجيبها، لان هي لا كانت كده ولا كانت كده. في النهايه خسرت المنحه بتاعتها وسابت الجامعه، وقررت ان هي هتفضل في لوس انجلوس، ما تقدرش ترجع كاليفورنيا لانها متخانقه زي ما قلت لكم مع خالتها، فقررت ان هي تفضل هناك وتشتغل ريسبشنست. جينا بعد شهر واحد بس من تطوعها في القوات الجويه ما عجبهاش الموضوع، ما عجبهاش التدريب، الانتظام، كل حاجه. فواضح ان انت وقتها لما كنت بتتطوع في الجيش ما كانش سهل ان هم يخلوك تمشي بسهوله. في الاول هي كدبت وقالت ان باباها مريض وان هي عايزه تمشي عشان تقدر تروح ان هي يعني تخلي بالها من والدها، بس طبعا هم اكتشفوا الكدبه بتاعتها وما رضيوش يمشوها. فهنا هي عملت حاجه انا شايفاها مقرفه جدا الصراحه، طلعت اشاعه على نفسها ان هي بتفضل البنات، انا مش هقول اكتر من كده. ودي طبعا كانت حاجه مرفوضه جدا في الجيش، فوقتها طبعا سابوها تخرج. واحده من صحباتها اللي هناك اللي كانوا اصلا عارفين الخدعه اللي هي عاملاها وعارفين ان هي بتكذب وساعدتها ان هي تنشر الاشاعه دي عن نفسها، قالت ان هي شايفه ان ساني وجينا الاتنين اذكياء جدا بس على الورق، يعني لما بيخشوا في الحياه العمليه لما بيتصدموا بالواقع لا بيعرفوا يتصرفوا ولا كمان بيعرفوا ان هم يتحملوا عواقب افعالهم. وفعلا البنت دي عندها حق جدا. جينا بعد ما خرجوها فضلت في كاليفورنيا وقررت ان هي تشتغل في كازينو. وطبعا زي ما بنقول بالمصري وفي دول كتير اكيد المثل ده موجود، اللي بالقدرة على فمها تطلع البنت لامها. البنت فعلا طلعت لمامتها، يعني هي عمرها ما اقتنعت بكده. البنت اول ما بدأت تشتغل في الكازينو بدأت تدمن القمار، اتراكم عليها ديون كتير جدا آلاف الدولارات. بدأت هنا طبعا مش لاقيه حل، قررت ان هي تسرق. وبدأت تسرق مين؟ أول ناس سرقتهم هم العيلة اللي ادوهم فرصة تانية أصلا عشان يقدروا يعيشوا. سرقت منهم 40,000 دولار، وسرقت كل الكريدت كاردز اللي موجودة في البيت بتاعهم. وكمان كان في صديق ليها سرقت دفتر الشيكات بتاعه، وبدأت ان هي تزور شيكات وتلعب قمار بكل الفلوس دي. وفي مرة من المرات في الوقت ده جينا اكتئبت جدا وحاولت ان هي تنهي حياتها، بس ما عرفتش تعمل كده والحمد لله يعني بقت كويسة. بس اول ما دخلت المستشفى جينا اتقبض عليها هناك بسبب ان طبعا صديقها ده بلغ عن موضوع الشيكات. وقتها قضت في السجن 10 ايام، وتحكم عليها ب3 سنين مع ايقاف التنفيذ. واضح جدا ان جينا في الوقت ده اتحولت لشخصية بتتعصب، تروح عاملة اي حاجة تخطر على بالها، سواء الحاجة دي صح الحاجة دي غلط ما بيفرقش معاها نهائي. كمان الناس اللي حواليها قالوا ان هي في الوقت ده كانت شخصية متلاعبة جدا، يعني لما تتعامل معاك تقدر ان هي تكذب عليك وتتلاعب بافكارك عشان تاخد منك الحاجة اللي هي عايزاها. في الوقت ده البنتين كان عندهم 22 سنة. ساني هنا عرفت ان جينا في موقف صعب، لان جينا اتصلت بيها اول ما خرجت من السجن، قالت لها ان هي ما عندهاش مكان تروحه، حكت لها الموقف اللي هي فيه وطلبت منها لو تقدر ان هي تروح تعيش معاها. في الوقت ده ساني قبلت. في الوقت ده برضو البنتين كان بقالهم فترة طويلة ما بيتكلموش مع بعض، مرة مرتين بس في السنة من وقت ما الاتنين اتخرجوا ما يعرفوش اي حاجة عن حياة بعض. وعشان كده جينا لما راحت لبيت ساني اكتشفت حاجة ما عجبتهاش، اكتشفت ان ساني عايشة حياة عكس تماما الحياة اللي هي عايشاها. زي ما قلت لكم ساني كانت بتحب الماركات، فكان عندها لبس واحذية لمصممين كتير جدا. كمان كانت عايشة في شقة فخمة في منطقة حلوة، عندها عربية BMW، يعني كانت عايشة الحلم بالنسبة لجينا. لان جينا طبعا كان عليها ديون للقمار بآلاف الدولارات. وحتى لما كبرت جينا برضو اول ما دخلت بيت ساني عرفت ان برضو اختها لسه احسن منها. بس اللي ما كانتش تعرفه في الوقت ده جينا ان ساني اصلا ما كانتش كويسه، ما كانتش زي ما هي فاكره. بالرغم من انك انت من بره ممكن تشوف ساني بتشتغل بتجيب فلوس كويسه، بس دي ما كانتش الحقيقه. ساني كان عليها ديون كتير جدا، كمان كان عندها مشاكل كتير جدا مع القانون، لان ساني هي كمان كان عندها ادمان. بس ادمان ساني
كان ان هي تعيش حياة الرفاهية اللي اصحابها عايشينها. هي كمان كانت بتسرق اصحابها وتاخد الكريدت كاردز بتاعتهم وتروح تستخدم الفلوس دي، وبرضه تروح تشتري لبس وتشتري حاجات ماركات، تشتري كل اللي هي عايزاه. وكمان بدأت هي كمان تقارن نفسها باصحابها الاغنياء، وبدأت هي كمان تحس ان في ناس احسن منها. الغريب هنا ان البنتين دول انفصلوا من وقت التخرج. الاتنين عملوا نفس الحاجات تقريبا، الاتنين سابوا الدراسة، الاتنين سرقوا، الاتنين كذبوا، الاتنين راحوا عاشوا نفس الحياة بالظبط، وتقريبا وصلوا لنفس النتيجة. هما الاتنين عندهم مشاكل برضو مع الشرطة. لما جينا بدأت تعيش مع صاني، علاقتهم هنا جابت النهاية. بدأوا يتخانقوا على كل حاجة تقريبا، مين لبس لبس مين عليه الدور يغسل الأطباق، مين المفروض يدخل الحمام الأول. يعني خناقات تحسوها على حاجات تافهة بس كتيرة جدا، وبقت عنيفة جدا. في مرة من المرات جينا في وسط الخناقة سرقت العربية بتاعة صاني ومشيت بيها ل3 أيام كاملين. طبعا صاني كانت هتتجنن، يعني عربيتها ما تعرفش راحت فين، وهل هترجع ولا لأ، هل هتبيعها. فطبعا صاني فضلت ال3 أيام دول قاعدة مستنية ان جينا ترجع، ما رضيتش تبلغ عنها الشرطة. بس اول ما جينا رجعت البيت اتخانقوا خناقة كبيرة جدا. وفي الوقت ده الجار اللي جنبيهم كان زهق منهم، لان هو كان بيسمع خناقاتهم كل يوم، والمرة دي حس ان في حاجة عنيفة بتحصل فاتصل بالشرطة. في الوقت ده كانت صاني رمت الموبايل بتاعها في وش جينا، والموبايل كسر مناخير جينا. الدم في الوقت ده كان مغرق كل مكان تقريبا. البوليس جه وصاني ما اتقبضش عليها لان هي ضربت جينا، بس صاني اتقبض عليها لان هم اصلا كانوا بيدوروا عليها، لان في واحده من صديقاتها بلغت عنها ان هي سرقت الكريدت كارد بتاعها وراحت اشترت بيه حاجات كتيره جدا. لا ومش بس كده، دي كمان حطت ديون على الكريدت كارد بتاع صاحبتها بالاف الدولارات. في الوقت ده اتقبض عليها، واللي يضحك ان لما القاضي سألها عملتي كده ليه، ردت وقالت ان هي مفكرتش اصلا ان صاحبتها ممكن تتضايق لان صاحبتها غنية. في الوقت ده طبعا هي كمان اتسجنت 3 سنين، وهي كمان اتحكم عليها بفترة هتفضل فترة تحت الملاحظة. وواضح جدا ان الاتنين هنا بجد يعني لا بيندموا على حاجة ولا بيتعاطفوا مع حد ولا بيزعلوا من ان هم عملوا حاجة. وفي استهزاء غريب جدا، يعني خصوصا صاني كانت تعمل اي مصيبة وتقولك وايه يعني ما بيتحملوش عواقب اي حاجة. المهم جينا في الوقت ده طبعا شافت ان صاني هي اللي كسبت، كسرت مناخيرها وبعد كده دخلت السجن. فهي استغلت ال3 ايام اللي صاني دخلت فيهم السجن دول اسوأ استغلال. بدأت تشتري حاجات كتير جدا، بدأت تاخد حياة صاني، بدأت تعيش حياتها، استخدمت فلوسها، بدأت تلعب قمار بالكريدت كاردز بتاعتها كلها وحطت ديون عليهم كلهم، خدت عربيتها وفعلا بهدلتها. وبدأت تروح كمان تتكلم مع اصحابها على ان هي صاني، والموضوع كان سهل جدا لانهم فعلا توأم متطابق. بدأت تلبس لبسها من الاخر، عاشت حياتها في ال3 ايام دول على ان هي صاني. اول ما خرجت من السجن في واحده صاحبتها اتصلت بيها وعرفتها الوضع اللي بيحصل. والمره دي صاني ما قدرتش ان هي تسامح اختها. يعني حط نفسك مكانها، انت رحت في مكان بلاش سجن اليومين 3، رجعت لقيت حد عايش حياتك، واخد عربيتك، لبسك، حاطط عليك ديون بالاف الدولارات انت ما تعرفش هتدفعها ازاي، انت اصلا مسجون عشان ديون. يعني حاجه صعبه جدا. فطبعا في الوقت ده صاني بلغت الشرطه عن جينا، بس مش بس بلغتهم عن اللي هي عملته، يعني اللي جينا عملته فيها، لا هي كمان بلغتهم ان هي عليها حكم مع ايقاف التنفيذ في كاليفورنيا. وكمان اتصلت بالبوي فريند اللي كانت جينا تعرفه وعرفته مكانها، وهو كمان بلغ الشرطة عنها لان هو كمان كان عايز في شيكات كتيرة برضو كانت واخداها منها ومزوراها. ده واحد غير الاولاني، يعني هو تقريبا بتصاحبهم وتاخد شيكاتهم تزورها. فبلغت عنها ب3 حاجات دول. وطبعا هنا اتقبض على جينا واتحكم عليها ب6 شهور في السجن. ال6 شهور دول على اساس ان هي تشتغل فيهم في السجن عشان تسد مبلغ $10,000. فيعني الموضوع فعلا انا بصراحه صدعت وانا براجع القضيه دي. بجد حاجه صعبه جدا، هم يخلوك تخش في دايره فعلا عندهم حلقه ما بتخلصش، كل بنت بتحاول تنتقم من الثانيه، الاتنين بيلوموا بعض، الاتنين عمالين يسرقوا في بعض، يعني كل واحده عايزه تبقى احسن من الثانيه باي طريقه ممكنه. في اللحظه اللي احنا فيها دي جينا في السجن. فجينا هنا عملت مبادرة، كلمت صاني وكانت بتكلمها كويس جدا، بدأت تعتذر لها، طلبت منها ان هم يتصالحوا، وان هي لما تخرج من السجن تقدر تروح تاخد حاجتها، لبسها بقى وموبايلها، حاجتها اللي متسابة في بيت صاني، عشان تقدر ان هي تكمل حياتها، سواء طالما مش يعني ايه ان صاني مش عايزاها تعيش معاها.
فصني هنا قالت ان هي كانت لسه صاحيه من النوم، وان هي كانت شاربه اليوم اللي قبليها، متخانقه مع صاحبها، ايا كانت مبرراتها، بس قالت ان هي كانت متضايقه جدا من جينا، فما قدرتش ان هي تكلمها كويس، فزعقت لها وقالت لها تبعد عنها، قالت لها انت مالكيش حاجه عندي، وان هي لو خرجت وقربت من بيتها هتتصل بالشرطه على طول. فجينا هنا حست ان خلاص محاولتها فشلت، ما فضلهاش حد من عيلتها عموما، فبدأت تقول للناس اللي معاها في السجن ان هي بتكره اختها جدا، ان هي عايزة تخلص منها، وان هي اول ما هتخرج من السجن اول حاجة هتعملها ان هي هتتخلص من اختها صني. واللي ما قالتوش للناس دول كمان انها مش بس كانت بتفكر تتخلص منها، هي كمان كانت بتفكر ان هي تاخد مكانها، يعني تقول ان جينا هي اللي ماتت مش صني وتعيش حياتها. في الوقت ده في الدفاع بعد كده لما الناس دي طلعت شهدت، دفاعها قال ان هو كان كلام عادي، هي بس كانت متضايقه من اختها، واي حد بيتضايق من اي حد ممكن الكلمه دي تطلع كده، بس الناس دي شهدت ان ما كانش فيه اي مناقشه بتدور في السجن الا لما تدخل فيها جينا وتقول ان هي عايزه تتخلص من صني. كمان بدات تدور على حد يقوم بالمهمه دي، فيعني الموضوع ما كانش مجرد كلام وما كانش هزار. فالكل هنا طبعا شهد بالكلام ده، وشهد ان هي كانت واصله لمرحله ان هي حطت كل الغل والحقد اللي جواها من اي حد عمل فيها اي حاجه، حطته بس في اختها صني. بدات عايزه تنتقم منها باي طريقه، وما كانتش قادره تتحكم في نفسها او تداري الغضب اللي جواها ده، وتبطل حتى تتكلم مع الناس، هي كانت بتتكلم في الموضوع عادي، مش قادره ان هي تتحكم في نفسها. جينا في الوقت ده كان في شغل في السجن، فهي قررت ان هي هتروح تشتغل الشغل ده، فالشغل ده كان خلاها تقدر ان هي تخرج من السجن لفترة معينة. وهنا اول ما طلعت من السجن بدأت تقول للناس كلها ان هي عايزة شخص يخلصها من اختها. في النهاية وهي عمالة تدور وتسأل هنا وهنا لقيت 2. الشخصين دول واحد كان اسمه يوشي وواحد كان اسمه أرشي، وهما الاتنين كان باين عليهم ان هما واضح ان هما يعني من عيلة فقيرة، وان هما عايشين حياة صعبة وعايزين اي حاجة وخلاص فيها فلوس ومش مشكلة ايه هي. فجينا هنا بدأت تتلاعب بيهم وتحط في دماغهم ان هم هياخدوا فلوس وهيعملوا لها حاجة تافهة جدا، هيساعدوها في حاجة بسيطة، فهم كانوا معجبين بيها، شايفين ان هي بنت اكبر منهم، انها لسه خارجة من السجن، وان هي هتديهم فلوس، وان هي عارفة هي بتعمل ايه كويس. المهم اقتنعوا بالكلام ده، واتفقت معاهم ان هم لو ساعدوها تاخد حاجتها من بيت اختها كل واحد فيهم هياخد $100. ده كان الاتفاق. فهم قالوا ان كل الخطة اللي كانت ما بينهم ان هي مش عايزة تتخلص من صاني نهائيا، لا هي بس هيروحوا يخوفوا صاني ويجيبوا لها حاجتها من بيت صاني لا اكتر ولا اقل. بس قالوا ان اليوم اللي اتفقوا ان هم رايحين فيه وهم في العربية رايحين لشقة صاني، جينا هنا بدأت تسألهم انتوا اذيتوا حد قبل كده؟ ضربتوا حد قبل كده؟ طب لو فكرنا نتخلص منها هل هتساعدوني؟ انا دلوقتي مش عايزة حاجتي بس، انا عايزة اخد حقي، انا عايزة انتقم. يعني بدأت تحط خطة وهم رايحين في الطريق، ما كانش عندهم خطة اللي هو ABC هنعمل كذا 1 2 3، لا هم رايحين وهي بتكلمهم في العربية عمالة تقول الكلام ده. فطبعا هم قالوا لها لا احنا مش هنتخلص من حد، ملناش دعوة بالموضوع ده. فاتفقت معاهم، قالت لهم ان صاني عايشة في البيت ده ومعاها بنتين تاني، فهي كل اللي هي طالباه منهم ان هم يخشوا البيت يربطوهم كلهم ويحطوا شريط لاصق على بقهم كلهم، وهي هتطلع تتخلص من صاني بنفسها، هم مش هيشاركوا في اي حاجة. فهم هنا قبلوا بالموضوع ده وراحوا وقفوا في الطريق، اشتروا بقى ايه بقى؟ اكياس زبالة، منظفات، جلافز، شريط لاصق، حاجات تانية كتير عشان تساعدهم في الخطة اللي هم رايحين يعملوها، حبال، كمان طبعا اشتروا أسلحة. وفي يوم 16/11 سنة 1996 راحوا للشقة. أول حاجة أرشي طلع خبط على الباب، اتظاهر إن هو واحد بيبيع مجلات، فصديقة ليها من اللي عايشين في البيت ردت وفتحت الباب، لقيت واحد بيبيع مجلات، قالت له ان هي مش مهتمه وراحت قافله الباب تاني، وبعديها لبست وخرجت من البيت. فالبنت دي كده مش معانا في باقي القصه. بعد نص ساعه هو طلع تاني، رجع لجينا. جينا طلبت منه انه يروح هو ويوشي مع بعض يخشوا هما الاتنين، وان هما يهددوهم ويبقوا جد اكتر من كده ويخشوا ينفذوا اللي اتفقوا عليه. وده اللي حصل فعلا، راحوا خبطوا على الباب، وجهوا المسدس ناحيه بنت كان اسمها هيلين كيم، دي الصديقة التانية اللي كانت عايشة مع صاني في البيت، هي اللي فتحت الباب، بدأت تصرخ أول ما شافت المسدسات. دخلوا جوه، حطوا شريط لاصق على بقها وربطوها. وفي الوقت ده صاني كانت في الحمام، فلما سمعت اللي بيحصل بره راحت على طول
اخدت تليفونها ودخلت وقفلت عليها باب الحمام، وبدأت هنا اتصلت بالشرطة، بدأت تقول لهم ان في حد اقتحم الشقة وان الحد ده بيعتدي على صديقتها بره، وهي بتتكلم اصلا مع الشرطة في التليفون أرشي هنا كسر الباب ودخل، وبرده ربطها وحط شريط لاصق على بقها، وجاب البنتين مع بعض وحطهم في البانيو وهم متربطين كده وفي شريط لاصق على بقهم. بدأوا يوجهوا المسدسات ناحيتهم وهددوهم ان هم لو صرخوا او عملوا اي حاجة الاتنين هيموتوا. البنات هنا فكروا في تفكيرهم ان دي عملية سرقة عادية، فقالوا لهم خدوا كل اللي انتوا عايزينه وامشوا سيبونا في حالنا. في الوقت ده أرشي عمل حاجة فاجأت الكل، زعق ليوشي وقال له انا جاهز كلم جينا. فطبعا هنا صاني اتصدمت لان هي عارفه ان اختها في السجن، يعني طبعا هي ما كانتش فاهمه اللي بيحصل ومصدومه، سيبك ان اختها في السجن، اختها ازاي اصلا مشاركه في حاجه زي كده، فهي ما بقتش فاهمه اللي بيحصل. البوليس هنا لحسن الحظ كان قريب جدا، طبعا يوشي كان خرج يجيب جينا، فاللي موجود جوه دلوقتي هو أرشي بس. فأرشي البوليس وصل في دقيقتين. أرشي أول ما سمع صوت البوليس اترعب، بدأ يفك البنات، بدأ يطلب منهم إن لو أي حد سألهم يقولوا إن هو كان جاي يهزر معاهم وإن ده مقلب بيعملوا فيهم. يعني أنا مش عارفة هو اقتنع إزاي إن البنات أصلا هيرضوا يقولوا الكلام ده، بس يعني ده الحاجة الوحيدة اللي هو فكر فيه وقتها. في الوقت ده يوشي طبعا كان خرج لجينا، ومش بس خرج لها، ده كان جايب لها حاجات صاني معاه. فطبعا هي قامت قدمت نفسها للشرطه على ان هي صاني، وبدات تقول ان اختها جينا جوه وان هي مش عارفه تعمل ايه ومش عارفه ايه اللي حصل، والشرطي هنا طلب منها تستنى على جنب وان هم هيتكلموا معاها بعدين. الشرطي هنا بيكلمها على ان هي صاني لان هي خلاص كده انتحلت شخصيه صاني حرفيا. بعدها هنا هي ويوشي قرروا خلاص ان هم مش عايزين أرشي، هيسيبوه وراهم وهيهربوا هما الاثنين. طبعا لما جم يهربوا عارفين انهم سابوا أرشي وراهم، فأرشي كده هيعترف عليهم، فكانوا عارفين ان هم هيتقبض عليهم بسبب العربيه اللي هم مأجرينها. فحاولوا ان هم يشتروا عربيه، بس بيشتروا عربيه بهويه صاني. في الوقت ده لما جم يشتروا عربيه، الشخص اللي كانوا هيشتروا منه قال ان هم لازم يسيبوا الكريدت كارد يوم كامل عشان يتحقق منها. انا مش فاهمه ليه، بس عموما هم ما عرفوش ان هم يشتروا، ما رضيوش، فخدوا الكريدت كارد دي وراحوا رجعوا تاني للراجل اللي هم اصلا اجروا منه العربيه الاولانيه، عايزين يبدلوا العربيه الاولانيه بعربيه تانية جديده. بس في الوقت ده هي استخدمت هويه صاني، وفي الوقت ده ما كانتش تعرف ان هي اصلا بقت مطلوبه وان الشرطه بتدور عليها، والشرطه كمان كانت قايله للناس ان في احتمال كبير جدا ان هي تكون بتستخدم الهويه بتاعه صاني. فالشركه بتاعه التأجير دي في الوقت دي اتصلوا على طول بالشرطه واتقبض عليهم هما الاثنين. لما جم يقبضوا على جينا فضلت برضه تنكر وفضلت برضه تقنعهم ان هي صاني وان اللي في البيت هناك دي جينا، بس الموضوع ده ما ينفعش معاها كتير يعني، واتكشفت بسرعه. وهنا في الوقت ده بدأت المحاكمه بتاعتهم. دفاع أرشي قال ان كل الخطه دي خطه جينا، وان هي اللي اتلعبت بيهم، وان هي اللي قالت لهم الحاجات دي كلها وهم في الطريق. بس طبعا اللي اتلقى في العربيه كل الحاجات اللي هم اشتروها، كل الريسيتس بتاعت كل حاجه اشتروها موجوده في العربيه، المسدسات، كل حاجه. فطبعا دفاعهم كلهم كان ضعيف جدا. جينا في الوقت ده عملت حاجه غريبه جدا، اتصلت بصاني من السجن وقالت لها ان هي مظلومه، وان الشرطه بتتلعب بيها عشان تخليها تصدق ان جينا كانت ناويه تتخلص منها، وان كل اللي بيحصل ده سوء تفاهم. وصاني هنا فعلا صدقتها، يعني صاني كانت عايشه في حاله نكران تام لفكره ان ممكن جينا تكون اصلا عايزه تتخلص منها. جينا قالت ان هي بس كانت بتحاول تخوف صاني عشان تاخد حاجتها من بيتها، وكمان دفاعها قال ان اخر مره صاني كسرت مناخيرها فجينا كانت خايفه، فعشان كده اخدت الشخصين دول معاها عشان تقدر تدافع عن نفسها لو صاني حاولت ان هي تاذيها، وتقدر انها تاخد الحاجات بتاعتها. طبعا القصه دي انا عايزه اقول لكم انها اتشهرت جدا في الاعلام، وبداوا يسموهم التوأم الطيب والتوأم الشرير. صاني كانت بتظهر دايما في المحكمه على ان هي البنت الرقيقه الهاديه، حاطه فول ميك اب، على طول مظبطه شعرها، على طول لابسه بدل، على طول شكلها من الاخر الاخت البريئه. جينا كانت بتظهر بمظهر الاخت الشريره اللي مدمنه على القمار واللي غيرانه دايما من اختها. كمان صاني عملت حاجه فاجأت الكل. صاني في المحكمه شهدت مع اختها، قالت ان هي عمرها ما تصدق ان جينا فعلا كانت من جواها هتقدر تعمل كده.
طلبت من القاضي انه يتعامل مع اختها برأفة، لان هي مش عايزه جينا تدخل في مشاكل كتير بسببها. وبصراحه انا هنا حاساها بتمثل جدا، لان هي اصلا بلغت عن اختها اكتر من مره. يعني انا مش عارفه بصراحه انتوا رايكم ايه. كمان الكل اتهم صاني هنا ان هي بتستغل الموقف اللي هي فيه عشان تكسب فلوس. صاني عينت مدير اعمال، بدات تعيش دور المشاهير، بدات تعمل مقابلات كتير جدا، وفي مره عملت مقابله واحده بس ب10,000 دولار. الغريب هنا ان هما لما سالوها في المحكمه انت فعلا بتحاولي تستفيدي من الموقف اللي انت فيه، ردت وقالت بكل بساطه ان هي عاشت الموقف ده سواء كان حلو او وحش، والناس بتعرض عليها فلوس، وايه المشكله لما تستفيد من الفلوس دي. كمان كان في اتفاق ان هي هتبيع حقوق القصه بتاعتها لمخرج، والمخرج ده هيعمل منه فيلم بكام $100، مش فاكر يعني مفيش سعر معين، بس المشروع ده ما حصلش. من الاخر الكل هنا كان شايف ان هي شكلها وحش جدا، لان هي اصلا مش مهتمه باللي هي عاشت فيه، مش مهتمه باللي حصل لها. صاحبتها على فكره كانت في حاله هستيريه، كانت حياتها صعبه جدا. كل اللي هي مهتميه بيه ان هي تتشهر اكتر وان هي تاخد فلوس. الفكرة ان بعد ما اتسألت الاسئلة دي تالت يوم ليها في المحاكمة، صاني ظهرت في المحكمة بشكل تعبان جدا، ما كانتش حاطة اي ميك اب، ما قدرتش تشهد اليوم ده. اتضح ان من كتر الضغط اللي كان عليها هي كمان حاولت ان هي تنهي حياتها، بس هي كمان الحمد لله انقذوها. جينا كانت واثقة ان القاضي هيقتنع وان هي مش هتتسجن لوقت طويل، لان اختها، امها، خالها، عيلتها كلها، الكل شهد معاها، الكل قال ان هي كانت متضايقة، اتصرفت بتهور، بس عمرها ما كانت هتكمل خطتها، وان كده كده مفيش حد اتأذى في النهاية. بس القاضي شاف الحقيقة، شاف التخطيط الحقيقي، شاف كل التجهيزات اللي جهزوها، كل الحاجات اللي اشتروها، واتحكم عليها بالسجن 25 سنة، اتحكم على أرشي ب16 سنة، اتحكم على يوشي ب8 سنين. يعني أنا مش عارفة انتوا ايه رأيكم، هل فعلا جينا كانت عايزة تخوف صاني بس، ولا فعلا كانت هتكمل الخطة بتاعتها؟ وهل فعلا صاني التوأم الطيب في القصة اللي أنا بحكيها دي، ولا الاتنين زي بعض أصلا؟ والأهم بقى تصرف صاني في المحكمة، هل انتم فعلا شايفين ان هو فعلا نابع منها هي فعلا، ولا هي كانت بس عشان الشهرة اللي بقت فيها كانت عايزة تبين ان هي بس يعني الاخت الطيبة البريئة، مع ان هي كمان كان عندها مشاكل كتير؟ هل فعلا كانت عايزة اختها تخرج، ولا زي فعلا ما الكل كان بيقول ان بس عشان شكلها قدام الاعلام؟ بعد ما عدى سنين كتير، جينا في النهاية اعترفت ان هي فعلا حاولت من جواها، وكانت عايزة من جواها ان هي تخلص من اختها، كانت بتكرهها في كل مرة بتحس فيها ان هي بتتحول لامهم، يعني كانت بتكرهها اكتر. هي تقصد هنا ان هي بتحاول تعيش دور الام، يعني الدور الكبيرة من الاخر. جينا اتشخصت في السجن بان هي عندها اضطراب الشخصية الحدية، وفي السجن جينا درست علم السلوك الاجتماعي، وقالت ان هي حبت الدراسة دي جدا، وان هي فهمت ان سلوكها القديم كان هيخليها ترتكب جريمة بشعة، وان هي ندمانة جدا على السلوك اللي هي كانت ماشية فيه، وان هي اتحسنت، وان هي ندمانة جدا على كل حاجة عيشت اختها فيها. في سنة 2018 بعد 20 سنة جينا خرجت من السجن وكان عندها 44 سنة، مع ان الادعاء قبل ما تخرج قال ان هي لسه ما زالت شخصية متلاعبة وشخصية خطيرة جدا على المجتمع. جينا وهي في السجن كانت بتتراسل مع رجالة كتير جدا، وواحد منهم فضلت تتواصل معاه بالرسائل لمدة سنة كاملة، والشخص ده بعت لها 100,000 دولار. ولما خرجت فضلت تتواصل مع امها برضو كانت ما زالت بتلعب قمار، تواصلت معها لفترة قليلة وبرضو صلتهم ببعض اتقطعت. أرشي خرج بعد 10 سنين، ويوشي خرج بعد 4 سنين. صاني هنا عندها 45 سنة واتقبض عليها أكتر من مرة في كذا جريمة مختلفة، محدش يعرف حاجة عن صاني هنا، محدش بيتواصل معاها، محدش يعرف عنها أي حاجة. مامتها عملت مقابلة من قريب مع مجلة وقالت إن هي واثقة إن بنتها صاني ميتة، وإن الكلام اللي بيطلع عليها إن هي بيتقبض عليها في جرايم ده مش حقيقي. محدش يعرف مع الأسف، مفيش أي صورة لصاني بعد ما كبرت، محدش يعرف إذا كانت أمها بتقول كده عشان تدي نهاية درامية للمقابلة اللي هي عاملاها، ولا فعلا هي واثقة إن بنتها صاني ماتت. محدش يعرف حاجة. مع الأسف البنتين دول كانوا ممكن يكونوا أفضل الأصدقاء في الدنيا، أفضل الأختين في الدنيا، بس مع الأسف أنا شايفة إن تصرف الأم كان غلط من الأول، وإن اللي زرعته في دماغهم هو اللي فرقهم، وإن من الواضح إن كان لازم كل بنت تنفصل عن التانية عشان كل واحدة تقدر تحس إن هي شخصية كاملة، مش محتاجة لحد، مش بتتقارن بحد. الموضوع فعلا زي ما قلت لكم صعب جدا، الأم هي اللي بدأت كل حاجة. أنا نفسي أعرف رأيكم انتوا شايفين مين اللي غلطان،
وانا كده خلصت قضية النهاردة. اتمنى زي ما قلت لكم تقولوا لي رأيكم واشوفكم في قضية جديدة. سلام.